غنقسمو نيشان على 5 غنقسمو على 5 يعني غتمشي لينا 400 كيلو اللي غتمشي لينا في الديشي قال لك هنا لي ديشي ريبريزونت لو 1 sur 5 du poids ديال لا ماتيير 1 دونك الماتيير اللي كنستعملو هي 2000 كيلو دونك غتمشي لينا 1 sur 5 هي غنقسمو داك البوا ديال 2000 غنقسموه على 5 غيعطينا 400 دونك هاد 400 هو اللي غتبيعو لونتربريز غتبيعو ب 5 دراهم ها هي راه قالوا لنا في لينونسي هنا الفوق قال لك que l'entreprise vend à une autre entreprise voisine au prix de 5 dirhams يعني هنايا هاد 400 اللي عندنا غنضربوها فوا 5 تعطينا 2000 ها هي لقينا باش نحسبوا لو كود برودكسيون ديال لي ديشي هو عندنا 2000 فوا 1 sur 5 اللي غتعطينا 400 وهاد 400 كيلو غنبيعوها ب 5 دراهم الكيلو دونك البري دو ريفيان ولا بري دو فونت هنايا عندنا هو 5 دراهم دونك غنضربوا 400 في 5 غتعطينا 2000 الا لاحظتوا هنايا هادو سون دي شارج هنايا c'est-à-dire l'entreprise راه كتخلص باش كتشري الماتيير بروميير l'entreprise راه كتخلص ديك لا ماشين اللي كتصاوب ولا لا مان دوفر اللي كتصاوب لينا البرودوي كتخلص لي فري دو برودكسيون ولكن هنايا فهنايا لو كو دو برودكسيون دي ديشي يعني هاد لي ديشي راه غتبيعهم لونتربريز لواحد الشركه واحده اخرى فاش غتبيعهم ليها راه غتدخل الفلوس دونك هنا هادو سو سون دي شارج داكشي علاش كندير لهم بلوس وهذا سي ان برودوي هنا هادو كتخرجهم سورتي دارجون هنا اونطري دارجون دونك هنا خاصنا نديرو الموان حيت هنا هاد البرودوي هاد لي ديشي كتبيعهم لونتربريز داكشي علاش كنديرو الموان دونك هنا شنو غنديرو عندنا 19700 اللي هو لاشا ديال الماتيير بروميير غنزيدو عليها المان دوفر اللي هي 20000 غنزيدو 3000 غتعطينا ها هي جمعتها لكم هنايا غتعطينا 42700 هاد 42700 راه غتبيع واحد هذيك 400 كيلو غتبيعهم لونتربريز لواحد الشركه واحده اخرى بشحال تبيعهم لهم 5 دراهم دونك 2000 درهم دونك غنقصوا 2000 درهم هي غتبقى لينا 40700 c'est-à-dire هو لو مونطون غلوبال ديال البرودكسيون الا بغينا نعرفوا لو بري يونيتير ولا لو كو يونيتير خاصنا نشوفوا هنا قالوا لنا لا برودكسيون دو موا هي 300 يونيتي يعني في الاخر كنصابوا 300 يونيتي هي اللي غنبيعوا دونك حنايا غنقطعوا لو كو توتال ديال البرودكسيون غنقسموه على النومبر ديال لي برودوي فيني اللي عندنا هو 300 دونك غنقدروا نقسموه على 300 غتعطينا 135.66 هنايا فهاد الكال الاول سيتادير هنايا لونتربريز واخا كتبيع هاد لي ديشي واخا كتبيعهم من واحد الشركه اما كتحمل ماشي هي اللي كتحمل الترونسبور ماشي الشركه اللي كتحمل الترونسبور واخا كتبيعهم ب 5 دراهم راه ما عندهاش الربح فيه واخا باعته ب 5 دراهم راه ما عندهاش فيه دونك نو رياليز با دو بينيفيس هذه الكال الاولى غنشوفوا prenons l'exemple précédent on suppose كنفترضوا بان l'entreprise ne réalise pas de bénéfice يعني واخا كتبيع هذاك البرودوي ب 5 دراهم راه ما كتربحش فيه واخا كتبيعو راه ما كتربحش فيه ne réalise pas de bénéfice mais supporte des frais de distribution يعني هي باش فاش تبيع هاد الديشي لواحد الشركه واحده اخرى هي اللي كتسيبورتي لي فري ترونسبور وهاد الفري ترونسبور اللي غتخلص هي كتخلص درهم على كل كيلو غرام كل كيلو غرام كتخلص عليه درهم هنا بلا باش ما نعاودوش نحسبوا الكالكول شنو كنديروا كنمشيو لاخر اليمون هو الكود برودكسيون بلس لي ديشي هو هذا اللي حسبنا فيه هنايا
دونك هنايا عندنا هو هذا المونطون اللي حسبنا، عندنا 42700 هو اللي حسبنا المونطون جلوبال. ولكن هنايا شنو عندنا؟ عندنا البخي بشحال كتبيع لونتربريز هاد الديشي، كتبيعو ب5 دراهم، وإلا نقصنا منه داك الدرهم ديال الترونسبور اللي كتسيبورتيه هي شحال غتبقى لينا 4 دراهم. يعني بحال هي كتبيعو ب5 دراهم للشركه وكتخلص عليه درهم ديال الترونسبور، دونك في الاخر بحال كتسمى بشحال بعتو، يلاه بعتو ب 4 دراهم. دونك هنايا شنو الشونجمون اللي غيكون عندنا؟ غيبقى عندنا نفس الحاجه، يعني لي ديشي هما لي ديشي اللي غيبقاو عندنا. هنا عندنا 400، هنا عندنا 400. هنا كان عندنا البري دو فونت كان عندنا هو 5 دراهم، الا نقصنا منه درهم ديال الترونسبور ولا ديال الديستريبيسيون غتبقى لينا 4 دراهم. دونك اوليو باش نضربوا ديك 400 في 5 غنضربوا 400 في 4 غتعطينا 1600. دونك هاد لي زيليمون هذا 1600 سو سون دي برودوي، سيتادير غتدخل الفلوس الشركه، وهادو سو سون دي شارج الشركه كتخرج الفلوس. دونك هنايا خاصنا نديرو اونت فاش يكون عندنا لي شارج ولي برودوي كنديرو لو سين موان. هنايا عندنا 42700 42700 راه هما هذا اللي حسبناه هنايا، راه هما هذا اللي حسبنا في هاد البلاصه باش ما نعاودوش الكالكول مشينا ليهم نيشان. نقصوا منه 1600 اللي هما البري دو فونت ديال الديشي، وكنقصوا منهم الترونسبور. شحال تبقى لينا؟ غتبقى لينا 41100. 41100 غنقسموها على لي برودوي فيني، برودوي فيني هو 300. دونك شحال تبقى لينا؟ غتبقى لينا 137. 137 هنايا في لو كا ديال لونتربريز الا باعت الديشي ب 5 دراهم وكتسيبورتي هي الترونسبور، دونك البرودوي كيتقام عليها ب 137 درهم. ولكن الا باعت في لو كان الاول هذوك لي ديشي باعتهم لونتربريز غير ب 5 دراهم وما خلصتش الترونسبور، كيتقام عليها ب 135 درهم لونيتي ولا البرودوي الواحد. هنايا كاينه واحد هنايا شرحت لكم انا نيشان حسبنا قلنا البري دو فونت نقصنا منه الترونسبور عطانا 4 دراهم. كاينه هنا واحد الميثود شنو كتقول لك؟ الميثود كيكون عندنا بي في هو البري دو فونت ايغال لو كو دو برودكسيون بلس لي فري دو ديستريبيسيون بلس البينيفيس. هنا كتكون عندنا واحد العلاقه، البري دو فونت ايغال كو دو برودكسيون بلس الفري دو ديستريبيسيون بلس البينيفيس. الا جينا نعوضو هنايا البري دو فونت هو لونتربريز كتبيع هاد لي ديشي ب 5 دراهم الكيلو، غنعوضو دونك البري دو فونت هو 5 دراهم. الكود دو برودكسيون ما عرفناش. الفري دو ديستريبيسيون هو الفري دو ترونسبور هو عندنا هو درهم. وقال لك هنايا البينيفيس قال لك لونتربريز نو رياليز با دو بينيفيس دونك زيرو. دونك الا عوضنا هنايا غنجيبو هاد سي بي الكود برودكسيون نجيبوها الجهه الاخرى و5 دراهم غتجي لهنا، دونك غتولي هي 5 ناقص 1 هي 4 دراهم هي اللي حسبناها هنايا. انا شرحتها لكم هنايا لصقتها لكم هنا كيعطوك القاعده زعما كيفاش تصاوب هاد الكود برودكسيون ديال الفونت ديال الديشي. دونك شفنا حد الان شفنا c'est-à-dire فاش l'entreprise كتبيع لي ديشي كيكونوا فوندابل في لو كا ديال كتبيع هاد لي ديشي وما كتغياليزيش دي بينيفيس وما كتخلصش ترونسبور. شفنا في ليكزومبل الثاني بان هاد لونتربريز واخا كتبيع الديشي نو رياليز با دو بينيفيس، ولكن هنايا هي كتسيبورتي لي فري دو ترونسبور. غنشوفوا الكال الاخراني لان نشوفوا لونتربريز بانها كتغياليزي البينيفيس وكتسيبورتي لي فري دو ترونسبور. Prenons l'exemple précédent, on suppose que l'entreprise réalise un bénéfice de 10%. يعني كتبيع هاد الديشي كتبيعو 5 دراهم للكيلو،
ولكن 5 دراهم الكيلو راه كتربح فيها 10% من ديك 5 دراهم. عندها الربح، ماشي عندها الربح في 5 دراهم كامله، عندها الربح غير في 10% من 5 دراهم. دونك تتغياليزي لي بينيفيس et supporte les frais de distribution. فاش تسمعوا لي frais de distribution هما الفري ترونسبور. يعني كتبيع في هذا الكا، كتبيع داك الديشي كتبيعو ب5 دراهم وعندها 10% من ديك 5 دراهم وهي اللي كتخلص ترونسبور. باش ما نعاودوش نحسبوا نفس الحاجه اللي حسبنا، دونك كناخذوا لو كو دو لو برودكسيون اللي هو اللي حسبنا في اللي فيه لو كو داشا بلس المان دوفر وداك الشيء، كنلقاو 72000 42700. هنايا عندنا ديشي غنشوفوا بشحال غيتقام على لونتربريز. هنا قلنا بان كتبيعوا ب5 دراهم وعندها 10% من 5 دراهم وكتسيبورتي لي فري دو ديستريبيسيون. دونك غنمشيو لهاد القاعده. عندنا البري دو فونت ايغال لو كو دو برودكسيون بلس الفري دو ديستريبيسيون بلس البينيفيس. البري دو فونت راه عاطينو لنا هو 5 دراهم الكيلو، الكو دو برودكسيون ما عندناش، لو فري دو ديستريبيسيون عاطينا هو 1 درهم. بالنسبه للبينيفيس راه البينيفيس قال لك راه 10% من 5 دراهم. دونك 10% من 5 دراهم. دونك هنايا عندنا 5. هنايا عندنا الكود برودكسيون اللي ما عارفينوش، عندنا الفري ديستريبيسيون اللي لقيناه. هنايا الا قدنا 10% ضربناها في 5 غتخرج لنا 0.5 هو البينيفيس اللي كتربح لونتربريز. دونك هنايا عندنا مجهول واحد الى غنقدروا نديو هذه الى خلينا الكود برودكسيون هنا نخليو 5 هنا. هاد واحد الى دوزناه الجهه الاخرى غيولي بموان 1. هاد 0.5 كانت هنا بلس، الى دوزناه الجهه الاخرى غتولي موان 5 موان 0.5. دونك الكود برودكسيون ايغال 5 درهم اللي هو البري دو فونت موان الفري دو ديستريبيسيون اللي عندنا 1 درهم موان البينيفيس اللي الشركه كتربح 0.5 في كل كيلوغرام. دونك هنا الا درنا 5 ناقص 1 ناقص 0.5 غتعطينا هي 3.5. دونك في الاخر راه كتربح الشركه يلا كتربح 3.5 ساشون بان راه كتبيعو ب 5 دراهم. دونك هنايا عندنا الديشي دائما كيبقى لينا ميم كونتيتي عندنا هي 400 كيلو. هنايا غنبيعوه سيتادير غيتقام علينا 3.5. دونك الا ضربنا هذا في 400 في 3.5 غتخرج لينا 1400 كيلو 1400 درهم. دونك هنايا غنجمعوا هاد لي زيليمون. هنايا هذا غنقصوه منه، دائما كنقصوا باش كيكون عندنا برودوي وكيكون عندنا شارج كنديروا الموان بيناتهم. دونك عندنا هنا 42700 غنقصوا منه 1400. دونك غتبقى عندنا 41300. هنايا عندنا قالوا لنا بان البرودوي الاخراني اللي غتبيع لونتربريز هو 300 برودوي. دونك غنقسموه على 300 غتعطينا 137.66. دونك شفنا شفنا اول حاجه شفنا لي ديشي اللي كيكونوا بيردو، يا اما لونتربريز كتخلص عليهم لي فري ولا ما كتخلصش عليهم لي فري دو ترونسبور. الا خلصت عليهم دي فري كيتزادوا دي شارج ما كانتش هي كتسيبورتيهم، ما كنحسبوا والو. بالنسبه لي ديشي اللي كيكونوا فوندابل اللي يمكن تبيعهم لونتربريز، كاينين 3 كا. يا اما لونتربريز كتبيع هاد لي ديشي واخا كتبيعهم ما كتربح والو وما كتخلصش لي ترونسبور فري ترونسبور. وشفنا في الكات الثاني بانها كتبيعهم ما كتربحش فيهم ولكن كتخلص ترونسبور. وشفنا الكال الاخراني بانها لونتربريز كتبيع هاد لي ديشي اللي هما فوندابل
وكتغياليزي دي بينيفيس وهي اللي كتسيبورتي ترونسبور. دونك هادو هما شفنا حتى لحد الان شفنا لي ديشي بيردو و لي ديشي فوندابل. دابا ندوزو لي ديشي اللي كيكونوا ريوتيليزابل. لي ديشي ريوتيليزابل هي شي حاجه اللي كنلقاوها وكنعاودو نستعملوها باش نصاوبو برودوي وحده. باغ اكزومبل هنايا كتعرفوا الشمندر ولا اللي كيصاوبوا به بيتخاب دو سو اللي كيصاوبوا به السكر، كيدخلوه في واحد لا ماشين كيخرج السكر وداك لو ريست لي ديشي كيتسمى داك التفن ولا ما عرفتش جو سي با كيتسمى داك لو ريست كيعاودوا كيزيدوا عليه دوطخ ماتيغ باش كيصابوا الماكله المواشي اللي كيعطيوها. دونك هنا كاين داك الديشي كنعاودوا نصابوه باش نصابوا d'autres produits. Les déchets réutilisables, ce sont des déchets constitués d'une matière première à une nouvelle production. يعني داك الشيء اللي كنصابوا واحد الماتيغ بروميير باش نصابوا واحد البرودوي فيني. فاش كنكونوا كنصابوا الترانسفورماسيون ديال ديك الماتيغ بروميير كنلقاو هاد لي ديشي. هاد لي ديشي كنعاودوا نستعملوهم باش نصابوا برودوي واحد اخر. اكزومبل لا ميلاس هي ديك التفن ديال الشمندر. La mélasse obtenue au moment de la transformation de la betterave de sucre ou shmandar, est traitée avec adjonction à d'autres matières. يعني داك التفن اللي كيبقى كيزيدوا عليه d'autres matières en vue d'obtenir des produits d'alimentaires pour le bétail. هو اللي كيعطيوه داك الماكله للمواشي، اما الابقار ولا الاغنام كيعطيوهم ديك الماكله، ولكن هذيك الماكله راه سون دي ديشي اللي كانوا عندنا اللي لقيناهم باش صابوا السكر، كيبقاو لينا هادو كنزيدوا عليهم دوطخ ماتيير باش كنصابوا واحد البرودوي واحد اخر. هنا ابليكاسيون. Au cours de la transformation d'une matière, اللي هي M, matière première اللي هي M, et la production finie P. يعني كيكون عندنا واحد لا ماتيير بروميير باش اللي كنستعملوها باش نصاوبوا واحد البرودوي فيني. Une entreprise obtient en même temps un déchet. فاش كتكون كتصاوب داك البرودوي فيني كيكونوا عندنا واحد لي ديشي. Ces déchets, ce déchet permet d'obtenir après adjonction d'une matière première N à un produit P. يعني داك الديشي اللي كيبقى لينا كنزيدوا عليه واحد الماتيغ واحده اخرى باش كنلقاو واحد البرودوي واحد اخر اللي هو P2. هنايا كاينين دو زاتولي، كاين لاتولي الاول اللي كنصاوبوا به P1 وكاين لاتولي الثاني اللي كنصاوبوا به P2. هنايا عطاونا c'est-à-dire la consommation de M la matière الاولى اللي كنستعملوها باش نصاوبوا P عندنا 2000 كيلوغرام ب 20 درهم للكيلوغرام، هذا باش نصاوبوا P1. عندنا لا كونسوماسيون ديال N c'est-à-dire هي N اللي كنزيدوا عليها لي ديشي باش كنلقاو P2 800 درهم للكيلوغرام. عندنا المان دوفر ديريكت في لاتولي A عندنا 1500 ساعه، كل ساعه كدير عندنا 60 درهم للساعه. وعندنا لاتولي بي ترانسفورماسيون c'est-à-dire فيه 50 ساعه، كل ساعه عندنا ب 10 دراهم. لي فري داتولي A عندنا 10000 درهم، وبالنسبه لاتولي بي عندنا 800 درهم. عندنا لي فري دو ديستريبيسيون عندنا 6000 درهم dont 1 sur 6 pour P2. يعني هاد لي فري دو ديستريبيسيون الا قسمناهم على 6 هي لا بارتي ديال اللي كنستعملوها في البي 2. لو برودوي بي 2 est vendu au prix de 20 درهم، يعني داك البي 2 اللي كنلقاو كنبيعوه ب 20 درهم. لو كيلو كنبيعوه ب 20 درهم الكيلوغرام avec un bénéfice de 10% من 20 درهم. قال لك هنا sachant que le déchet D représente 1 sur 10 du poids du M utilisé
وهنا عطاونا لو بري يونيتير، سيتادير بشحال كنبيعو هذا، كنبيعوه ب 11.50. دونك هنايا غنديرو الكود برودكسيون. عندنا اول حاجه كنحاولوا نديروا واحد الشيما كيفاش كنديروا ليها. يعني عندنا واحد لاتوليي 1 كندخلوا فيه واحد لا ماتيير اللي هي ام، باش كنصاوبوا بي 1، و ان ميم طون كنلقاو ديشي. هذيك الديشي كنزيدوا عليه واحد لا ماتيير اللي هي ان في لاتوليي 2 باش كنلقاو بي 2. دونك هنا ام 1 كنستعملوه باش نصاوبوا بي 1، و او ميم طون كنلقاو واحد لو ديشي. هذاك لو ديشي اللي كيبقى لينا كنزيدوا عليه واحد لا ماتيير وكنصاوبوا في واحد لاتوليي 2 باش كنلقاو بي 2. دونك هنايا عندنا جوج ديال لي برودوي، عندنا بي 1 وعندنا بي 2. غنصاوبوا الكود برودكسيون ديال بي 1. لي زيليمون كيما دايما كنصاوبوا، كنلقاو لي زيليمون، كنلقاو الكونتيتي، كنلقاو بري يونيتير، كنلقاو المونطون. عندنا الكونسوماسيون ديال الماتيير بروميير. شحال شرينا؟ عندنا 2000 كيلوغرام. بشحال؟ 20 درهم للكيلوغرام. دونك غنضربوا 2000 في 20 غتعطينا 40000. بالنسبه لا مان دوفر ديالك، عندنا 1500 ساعه. كل ساعه عندنا 60 درهم للساعه. دونك غنضربوا 1500 60 غتعطينا 90000. قالوا لنا هنا لي فري اتوليي ديال لاتوليي ا ساليف ا 10000. دائما قلت لكم فاش كيعطيوكم 10000 دائما خصكم تمشيو تحطوها في الاخر، حيت ما قالولكش كل كيلوغرام ولا كل شاك ماتيير شحال كنخسروا عليها. دونك فاش كيعطوك بحال هكذا كيعطوك 10000 كتمشي غتحطو نيشان هنايا، غتحطو ما عطاوكش الديتاي هنايا. دونك كدير هنا تيغي كتحط هذا المونطون هنايا. هنايا قال لك بان لو ديشي ريبريزونت لو 1 sur 10. يعني كيفاش غنديروا؟ عندنا الكونتيتي اللي كنصاوبوا هنايا هي 2000 كيلوغرام، غنقسموه على 10. دونك الديشي غيمشي لينا اللي غيدير الكونتيتي اللي غتمشي لينا هي 200. هذه 200 كيلو اللي غتمشي لينا هي اللي غنبيعوها لاتوليي 2، غنبيعوها بالثمن ديال 11.5. دونك حنا خاص هاد 200 كنهضروا على هذه غنعاودو نستعملوها. فاش غنبغيو نستعملوها خاصنا نحسبوا واحد لو بري. هنا حسبنا لو بري هو 11، لو بري يونيتير اي دو 11.5. دونك غنقبطوا هاد 200 غنضربوها 11.5 غتعطينا 2300. دونك هنايا نحسبوا توتال، سيتادير بشحال لو كو توتال ديال البرودكسيون. عندنا 40000 غنزيدو عليها 90000 غنزيدو عليها 10000 درهم غنزيدو عليها 2300. 40000 زائد 90000 زائد 10000 زائد ناقص هنايا. هنايا هادو سون دي شارج. الوغ حنا فاش كنبيعو برودوي، فاش كنقولوا برودوي خاصنا نقصو. دونك خاصنا نقصو 2300، هي غتعطينا 137700. 137700 هو لو كو جلوبال باش كنصابو بي 1. وحنا الا بغينا نعرفوا شحال كنصابو من كيلوغرام. دونك هنايا كانت عندنا 2000 كيلوغرام، غتمشي لينا منها 200 كيلوغرام. دونك شحال غيبقى لينا في الاخر؟ غتبقى لينا 1800 كيلوغرام. دونك باش نحسبوا لو بري يونيتير كنقبطوا 137700 غنقسموها على 1800 غتعطينا 76.5. هنا
c'est-à-dire في لا برودكسيون، c'est-à-dire كنصاوبوا واحد البرودوي ولكن او ميم طون كيبقى عندنا واحد لو ديشي، داك لو ديشي كنبيعوه ب 11.5 باش نصاوبوا بي 2. دابا سالينا من بي 1، دابا غندوزو لبي 2. بي 2 فهاد الشيما اللي هنايا قلنا بي 2 كنستعملوا الديشي كنزيدوا عليهم واحد لا ماتيير باش نصاوبوا بي 2. اول حاجه هذا الديشي اللي خدينا من هنايا ها هو 200 كيلو، بعناه لواحد لاتولي، هادو باعوا لهاد البلاصه سيتادير، وهادو شراو من عند هاد لاتولي. دونك هنايا غندوزو 200 كيلو، بشحال شراوها ب 11.5. منين شراوها من عند هاد لاتولي شراوها ب 11.5. دونك غنضربو 200 11.5 تعطينا 2300. هاد الديشي كنزيدو عليه ان اللي هو واحد الماتيير. هاد الماتيير الكونسوماسيون ديالها هي لا كونسوماسيون دو ان هي 100 كيلوغرام، وكل كيلوغرام 8 دراهم. دونك غنقبطو غنديرو 100 كيلو في 8 دراهم، 100 في 8 غتعطينا 800 درهم. بالنسبه لا مان دوفر ديال لاتوليي 2 ها هي، قال لك لاتوليي بي ترانسفورماسيون ديال 50 ساعه ب 10 دراهم للساعه. يعني كنستعملوا باش نصاوبوا بي 2 خاصنا 50 ساعه، وكل ساعه ب 10 دراهم. دونك غنقبطوا 50 غنضربوها في 10 غتعطينا 500. بالنسبه هنايا قال لك لي فري ديال لاتوليي بي هو 800 درهم. دونك عطاونا 800 درهم، 800 درهم عطاو لينا المجموع. فاش غيعطيونا المجموع غنمشيو نيشان غنحطوه هنايا في الاخر، بس دائما كيعطيونا المونطون جلوبال كنحطوه هنا في الاخر. دونك هنايا شنو غنحسبوا لي زيليمون اللي عندنا 2300 كيلو، 2300 درهم، غنزيدو عليها 800 درهم، غنزيدو عليها 500 درهم، غنزيدو عليها 800 درهم، هي تعطينا 4400. هنايا راه عندنا سيتادير كانت عندنا 200 كيلو وزدنا عليها 100 كيلو، هي في الاخر غنلقاو 300 كيلو. كانت عندنا 200 كيلو جبناها من لي ديشي، وزدنا عليها 100 كيلو اللي شرينا هنايا في الكونسوماسيون ديال ان. دونك 200 بلس 200 بلس 100 غتعطينا 300. دونك غنقبطوا هذا المونطون 4400 غنقسموه على شحال عندنا 300. دونك كتعطينا 14.67. كاينه هاد الميثود. وهنايا الا بغينا نستعملوا الميثود الاخرى اللي فيها البري دو فونت ايغال كود برودكسيون بلس فري دي ديستريبيسيون بلس البينيفيس. اشنو عندنا؟ شحال عندنا ديال البري دو فونت؟ البري دو فونت هو لقينا 300 كيلو. شحال كتبيعهم ب 20 درهم. ها هي لو برودوي بي 2 est vendu au prix البري ديال 20 درهم لو كيلوغرام. يعني عندنا هنا 300 كيلو غنضربوها في 20 يعني تعطينا هي تعطينا البري دو فون. الكود برودكسيون ما عرفناش. الفري دو ديستريبيسيون قالوا لنا الفري دو ديستريبيسيون هنايا عندنا هي 6000 درهم. راه بالنسبه للبي 1 و بي 2، ولكن هنا جاو قالوا لنا بور بي 2 عندنا واحد 1 sur 6 من 6000. دونك غنقبطوا 6000 غنقسموها على 6 غتعطينا 1000. 1000 هي الفري دي ديستريبيسيون اللي غنستعملو في بي 2 بلس هنا البينيفيس. البينيفيس شنو هو البري دو فونت، الكونتيتي والبري دو فونت فوا لو طو. هنايا قالوا لك راه هو البينيفيس هو 10%. دونك شنو نقطو 300 كيلو فوا 20 فوا 10. سيتادير هذه لونتربريز باش كتبيع هاد 300 كيلو ب 20 درهم يلاه كتربح، هي عندها الربح في 10%. هما 90% راه ما كتربح في والو. دونك هنايا شنو عندنا مجهول واحد، عندنا
نقدروا نخليو هاد ليليمون نديوه هنا وهاد لي زوط نديوهم جهه اخرى. عندنا 300 في 20 300 في 20 هي 6000. ها هي الاولى. اول حاجه هو البري دو فونت. شحال كتبيعوا لونتربريز؟ كتبيع 300 كيلو، كل 300 كيلو كتبيعوا ب 20 درهم. شحال كتخسر عليه في لي فري ديستريبيسيون؟ قلنا 6000 درهم، واحد السدس اللي كتخلصوا لونتربريز البي 2. دونك كنقطعوا لي فري ديستريبيسيون نقسموهم على 1.6 غتعطينا 1000. دونك غنقصوا من هذاك البري دو فونت، غنقصوا منه 1000 درهم اللي هي فري دو ترونسبور. بالنسبه للبينيفيس عندنا قلنا 10% من البري دو فونت. قلنا 300 كيلو شحال كتبيعها ب 20 درهم، وقلنا لونتربريز عندها يلاه 10%. 10% هي غنضربوا فوا 0.10 غتعطينا 600. دونك الا حسبنا القاعده نديرو 6000 ناقص 1000 ناقص 600 هي 4400. هي هذا المونطون اللي لقينا هنايا. هنايا حسبنا واحد لا مانيير، هنايا غنديطايو هنايا اون يوتيليزون كنستعملوا هاد الفورمول اللي دائما هي بري دو فونت ايغال لو كو دو برودكسيون بلس لو فري دو ديستريبيسيون بلس لو بينيفيس. شفنا حتى الان شفنا لي ديشي بيردو، وشفنا لي ديشي فوندابل، وشفنا لي ديشي ريوتيليزابل. هنا كاينين واحد لي روبو. Les rebuts, ce sont des produits comportant des défauts et par conséquent impropres à l'utilisation normale. C'est-à-dire كيكونوا عندنا des produits اللي كيكونوا فيهم des défauts. كيكونوا فيهم des défauts. Donc هاد les produits فيني اللي كيكونوا فيهم لي ديفو ما كيكونوش صالحين للاستعمال. يعني واخا هذا ما غاديش نستعملهم هادو، دونك كيتسموا دي روبو. هاد لي روبو c'est-à-dire les pièces اللي فيهم ديفو وغير صالحين للاستعمال كيكون كنديروا لهم الميم تريتمون كونطابل ديال لي ديشي فوندابل اي ريوتيليزابل. هاد لي زيكزامبل اللي شفنا نفس التريتمون اللي شفنا في لي ديشي فوندابل و ريوتيليزابل هو اللي كنستعملوه في التريتمون ديال لي روبو. كاين لي سو برودوي. لي سو برودوي est un produit qui apparaît du fait de la production du produit principal. يعني كيكون عندنا واحد لو برودوي الاول فاش كنديروا البرودكسيون كيكون عندنا الماتيير بروميير. فاش كنديروا لا برودكسيون في الاخر كنلقاو دو برودوي. غير هو هنايا كيكون عندنا واحد كيكون عنده واحد الدوغري دامبورطونس، واحد كيكون برودوي برينسيبال وواحد كيكون عنده موان دامبورطونس، كيكون عنده اهميه قليله. هنا هذا ce produit produire de la farine, c'est-à-dire le produit principal. c'est-à-dire فاش كنقبطوا القمح وكنطحنوه كنلقاو لا فارين هي فارينه، وكنلقاو واحد البرودوي واحد اخر هو النخاله اللي كتبقى النخاله. دونك حنايا في النوبه الاولى شرينا البلي وطحناه، ولكن كنلقاو جوج ديال لي برودوي. كنلقاو البرودوي برينسيبال اللي هو لا فارين، وكنلقاو لاباريسيون كنلقاو واحد كيبان لينا واحد لو سو برودوي. هذاك لو سو برودوي هو النخاله. سو سون دي جوجهم يعني هاد النخاله وفارينه جوجهم سو سون دي برودوي فين مي كي نون با لا ميم امبورطونس كو لو برودوي برينسيبال. يعني النخاله راه ماشي بحال فارينه بحال لا فارين، كل واحد عنده واحد مهم، واحد كيكون غير ثانوي سيتادير غير كيكون سكوندير. بالنسبه لهاد لي سو برودوي حتى هما كيكون عندهم لو ميم تريتمون كونطابل ديال لي ديشي فوندابل و لي ديشي غي يوتيليزابل. دابا شفنا هانتوما باش نعاود ندير لكم
شفنا كيفاش كنصاوبوا الكود برودكسيون الكود d'achat كنستعملوه باش نصاوبوا الكود برودكسيون. شفنا بان كاينين دي ديشي، هاد لي ديشي يا اما كيكونوا بيردو، فهاد لو كا يا اما لونتربريز هي اللي كتسيبورتي لي فري دو ترونسبور بور ايفاكوي هاد لي ديشي، ولا ماشي هي اللي كتسيبورتي هاد لي ترونسبور بور ايفاكوي هاد لي ديشي. شفنا les déchets vendables, c'est-à-dire شفنا بان l'entreprise كتبيع les déchets وما كترياليزيش des bénéfices وما كتسيبورتيش transport. شفنا بان l'entreprise كتبيع هاد les déchets وما كترياليزيش des bénéfices وكتسيبورتي transport. شفنا بان l'entreprise كتبيع هاد les déchets اللي هما vendables وكترياليزي دي بينيفيس وكتسيبورتي ترونسبور. شفنا كاينين بالنسبه لي ديشي اللي هما ريوتيليزابل. شفنا لو كا ديال الشمندر اللي كيكون عندنا واحد لو برودوي كنلقى واحد لو ديشي، داك لو ديشي كنعاودو نبيعو لواحد لاطوري واحد اخر باش كيصاوب لنا واحد البرودوي واحد اخر. هادو كيكون سو سون دي ديشي ريوتيليزابل. شفنا هنايا شفنا لو كا ديال لي روبو، c'est-à-dire les produits اللي كيكونوا فيهم لي ديفو، وشفنا لي سو برودوي اللي هما كيكون كنصاوبوا واحد لو برودوي كتكون عندنا واحد لا ماتيير بروميير وفي الاخر كنلقاو دو برودوي، غير هو واحد كيكون برودوي برينسيبال وواحد ما كيكونش عنده نفس الاهميه ديال داك البرودوي برينسيبال، وهادو بجوجهم كيكونوا عندهم لو ميم تريتمون كونطابل اللي شفنا في لي ديشي فوندابل و ريوتيليزابل. D'abord, وصلنا la partie ديال les encours de fabrication. Les encours de fabrication شنو كنقصدوا لونكور؟ لونكور هو شي حاجه بديناها وما كملناهاش. كتعرفوا بان البرودوي فيني كيدوز من السيكل ديال لاشا، كنشريو لا ماتيير بروميير، كيدوز للبرودكسيون نقدر نلقاو فيه ديكوباج مونتاج حتى الفينيسيون. باغ اكزومبل هنايا ما وصلش البرودوي ما كيكونش دوز كاع لي سيكل، سيتادير مازال ما وصلش داك الستاد فينال، ما حدو ما وصلش للستاد فينال كنسميوه ان اونكور، سيتادير مازال ما كاملش. لونكور شي حاجه بديناها ومازال ما كملناهاش. غنشوفوا les encours de fabrication. Ce sont des produits finis qui, au moment des calculs des coûts ou là du prix de revient, les coûts les le coût de production ou là parce qu'on le coût de production كنحسبوا كاين لينا داك الكود de production واللي كنستعملوا كنحسبوا به le coût de revient، ولكن كنزيدوا des charges indirectes كتكون هي les frais de distribution. هنايا c'est-à-dire fait le moment ne sont pas encore arrivés au stade final. يعني هذا البرودوي فيني مازال ما وصلش للستاد فينال باش يمكن لينا نحسبوا لو كو ديال البرودكسيون ديالو ولا لو كو ديال ولا لو بري دو ريفيان ديالو avant leur livraison. يعني خاصو يكمل يوصل لهذا الستاد فينال باش يمكن لينا كنسميوه برودوي فيني. باش كنسميوه برودوي فيني يمكن لينا ليفريوه لو كليون، نبيعوه لو كليون. Traitement comptable. Le décalage entre le coût de la période, les mois, ce sont des charges d'un mois, et le coût de production des produits terminés sur la période oblige à établir des règles suivantes. يعني كيكون عندنا la production ديال واحد البيريود وكيكون عندنا ديجا واحد لونكور انيسيال اللي بدينا فيه خليناه من الشهر اللي فات ما كملناش، دونك خاصنا نكملوه في هذا الشهر و بويسكو ويقدر يبقى لي في هذا الشهر لو ميم موا يبقى لينا واحد لونكور. غنشوفوا كيفاش خاصنا نديروا هاد الريغل. لو كو دو برودكسيون دي برودوي فيني دو لا بيريود ايغال شنو؟ لونكور انيسيال هو شي حاجه بقات لينا من الشهر اللي فات بدينا كنصابوها ولكن ما وصلاش للستاد فينال. ما وصلاش للستاد فينال ما كنسميوهاش برودوي فين، كنسميوها غير اونكور انيسيال. دونك هاد لونكور انيسيال هو اللي كنستعملوه هاد الشهر باش كنخدموا. هاد الشهر كيكون عندنا لي شارج دو برودكسيون دو لا بيريود هو ديال لو ميم موا.
بيان سور هنايا الا بقى لينا في الاخر الشهر بقى لينا واحد لونكور خاصنا نقصوه، لونكور فينال كنقصوه. غنشوفوا ابليكاسيون. المهم خاصنا نعقلوا على لا فورمول، هي لو كو دو برودكسيون دي برودوي فيني دو لا بيريود ايغال لونكور انيسيال، شي حاجه بقات عندنا من الشهر اللي فات، كنزيدوا عليها لي شارج دو لا برودكسيون ديال هذا الشهر، وكنقصوا منها لونكور فينال الا بقى لينا في الاخر ديال هذا الشهر. دونك غنحسبوا لابليكاسيون، نشوفوا هادشي في لابليكاسيون. Une entreprise fabrique un produit P unique, كتصاوب un seul produit. Au cours du mois de février, les consommations pour la production étaient les suivantes. يعني la matière première اللي كتستعمل l'entreprise باش تصاوب هذا البرودوي هي خاصها 100 خاصها 1000 كيلوغرام. خاصها 1000 كيلوغرام. بشحال لو بري ديال كل كيلوغرام؟ 20 درهم. كنستعملوا لا مان دوفر ديالك. لا مان دوفر ديالك باش نصاوبوا هذا البرودوي، سيتادير هاد 1000 كيلوغرام خاصنا 5000 ساعه. وشحال كتقام علينا الساعه؟ لو طو اورير ديال الساعه كيتقام علينا هو 3 دراهم. عندنا لي فري دو سيكسيون. لي فري دو سيكسيون هي 10000 درهم. Des produits en cours de fabrication ont été évalués à la fin du mois janvier. يعني حنايا بحال باغ اكزومبل حنايا هاد لي زاليمون اللي عطاهم لنا فيفري، ولكن قالوا لنا في جونفي راه كنبقى لينا واحد لونكور، شي حاجه ما كملناهاش، واحد لونكور، واحد لي تالف لو مونطون ديالهم هو 3000 درهم. وشنو قال لنا عاوتاني؟ على فان ديال الموا دو فيفري، في الاخر ديال الموا دو فيفري بقى لينا واحد لونكور فينال. لونكور فينال هو هنايا سيليف ا 6000 درهم. يعني خاصنا نلقاو لا برودكسيون ديال الموا وغنزيدوا عليها لونكور ديال جونفي وغنقصوا منها لونكور ديال فيفري. Le coût de production de produits P achevé du mois de février. خاصنا نلقاو اول حاجه le coût de production, la charge de production de la période. شنو عندنا في لي زيليمون؟ عندنا اول حاجه عندنا لا ماتيير بروميير. لا ماتيير بروميير عندنا 1000 كيلوغرام. بشحال كيلوغرام؟ 20 درهم. دونك لا ماتيير بروميير عندنا 1000 غنضربوه فوا 20 اللي هو 20 درهم غيعطينا 20000 درهم. 1000 فوا 20 غيعطينا 20000. هذه لا ماتيير بروميير الاولى. المان دوفر ديالك قلنا باش نصاوبوا هاد 1000 كيلوغرام خاصنا 5000 ساعه. كل ساعه كدير عندنا 3 دراهم. دونك غنقبطوا 5000 غنضربوها في 3 غتعطينا 15000 درهم. 15000 درهم. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا لي فري دو سيكسيون ساليف ا 10000. دائما فاش يعطوك فري دو سيكسيون كيعطوك المونطون جلوبال دائما كتمشي نيشان كتحطوه هنايا. فري هنايا لي شارج انديريكت دائما غتمشي غتحطهم هنايا. لي شارج انديريكت كيكونوا هاد لي فري اللي كيعطيهم لك مونطون جلوبال كيحطوهم. دونك هنايا هاد الاولاني حسبنا الكو ديال لو برودكسيون. كو دو برودكسيون واش قلنا؟ قلنا اش كتقول لنا القاعده؟ كتقول لنا فاش كنلقاو لي شارج دو برودكسيون دو لا بيريود اش كنديروا لهم؟ كنزيدوا عليهم لونكور انيسيال. لونكور انيسيال في هاد لو كا ديالنا هو 3000 درهم اللي كانت بقات عندنا من جونفي. شي حاجه بديناها في جونفي وما كملناهاش خاصنا نكملوها في فيفري. وهنايا في الاخر ديال فيفري بقات لينا واحد لونكور فينال اللي هو 6000 درهم. هاد لونكور فينال اللي بقى لينا في هاد الشهر هو اللي غنبداو به في الشهر في لو موا مارس. دونك هنا غنحسبوا نديروا الكالكول. عندنا اول حاجه عندنا الماتيير بروميير شريناها ب 20000 درهم. شنو نزيدوا عليها؟ لا مان دوفر هو النومبر ديال لي زير. شحال عندنا؟ خاصنا 1500. خاصنا 15000. غنزيدوا عليهم لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت 10000 هي تعطينا 45000. شنو قلنا؟ قلنا بان القاعده شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا خاصنا نزيدو لونكور انيسيال. لونكور انيسيال هو 3000 درهم. دونك غنزيدو 3000 درهم بلس 3000.
وغنقصوا منهم لونكور فينال. لونكور فينال هو 6000 درهم، غنقصوا 6000 درهم. هي غتخرج لينا غنلقاو 42 خاصنا سيتادير المونطون جلوبال باش نعرفوا البري يونيتير ولا الكو يونيتير. اشنو كنديروا؟ كنقبطوها 42000 غنقسموها على شحال عندنا 1000 كيلوغرام، دونك غنقسموها على 1000، نقسموها على 1000 دونك غتعطينا هي 42 درهم. 42 درهم كل كيلوغرام غيتقام علينا 42. دونك شفنا كاع لي زيليمون. شفنا اليوم شفنا لو كود برودكسيون اللي كنتبازاو عليه. خاصنا نحسبوا اول حاجه، خاصنا نحسبوا كود اشا باش نحسبوا الكود برودكسيون. الا ما حسبناش الكود اشا ما يمكنش نحسبوا كود برودكسيون. شفنا لي ديشي اللي كاينين، شفنا كاين لي ديشي اللي هما بيردو ولي ديشي اللي كيكونوا فوندابل، وكاينين لي ديشي اللي كيكونوا غير يوتيليزابل. شفنا لونكور هي شي حاجه بقات لينا ما كملناهاش. شفنا التريتمون كيفاش كيبدا.